قال إنه أنت عندك اضطراب التوتر الاجتماعي. أكيد، ما بضلني بالبيت لوحدي بظهر أنا بكلب، شو بدنا نكذب ولا لا؟ عندي اضطراب التوتر الاجتماعي. عندي شرط قبل ما اقوم، اسئلة light. ليش هن مش light الاسئلة؟ بخوفوا. لا السؤال مين ممكن يعترض؟ الكل معقول يعترض، كل مين ما بده يخبي هذا الموضوع. طيب ومين رقعها هي الصورة؟ بدها ترقيع بعد ما ترقعي. انت بتعرف ترقص مع الحياة؟ لا هلا اول مرة كنت برقص معك. لا طلعت انت جاي عم تهجمي علي، انا مضطر. جعبالي اشوفك عم تعمل مشكل وتفش خلقك، لو كان المشكل سخيف. ما بدي سمي لانه مجوزين. اول شيء نخلص بدنا نقولها بعد مرة؟ لا ما هلا قلتها خلص. ايه بس انه قصدي هونيك اذا بنشيلها كثير لاقيها قوية. هول تركينهم على الهوا الحكيات. لا. برنامج عادي مع ريما كركي 3 الساعة 9 المساء على LBC.